كيف نقول بالإنجليزية العزيمة؟ determination, اضغط على القلب إن كانت إجابتك صحيحة. التركيز. focus, أحسنت. والآن كيف نقول الأهداف؟ goals, ممتاز. كيف نقول الإيجابية؟ positivity, هذا جيد. في نظرك كيف أقول التحدي؟ challenge, أحسنت صنعا. كيف أقول النجاح؟ success, رائع. إن أعجبك هذا المحتوى فشجعنا بمشاركته مع أصدقائك. كيف أقول الطموح؟ ambition, ممتاز. كيف أقول الإلهام؟ inspiration, أحسنت صنعا. كيف أقول التحفيز؟ motivation, أحسنت. والآن كيف نقول